طيب قولي لي يا هبه كده مبدئيا وسريعا، هي الحنه دي بتاعتكم بتتكون من ايه بالظبط وبتعملوها ازاي؟ هي اصلا شجر اوكي. الستات السودانيات زمان كانوا بيزرعوا في البيت بتاعهم شجر الحنة عشان يجففوا الورق بتاعه ويطحنوه زي الباودر كده خالص، ويعجنوه بقى بالعجنة السودانية بتاعتنا عشان يدي اللون بتاعنا اللي احنا متميزين بس هي بقى ما بيبقى ما فيهاش ريحة مش كده؟ ليه الروايح اللي احنا بنحطها فيها عشان خاطر تسود تلمع الحاجات اوكي الحاجات دي.